Hello, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا كامل بخير. Alors دوكا جيتكم بلا فيديو تاع les angiospermes. راح نبداو بلا première partie, c'est les monocotylédones. Alors قبل ما نبداو راح نعرفوا les caractéristiques تاعهم. Alors بسم الله, sont des plantes à fleurs. D'accord, donc عندهم les fleurs. Spermatophytes, تسمى عندهم les ovules. Pardon. Chlorobionta, donc عندهم يديروا la photosynthèse, donc عندهم la chlorophylle, voilà. Embryophyte archégoniate. Archégoniate, c'est l'appareil reproducteur تاعهم femelle شغل جايه une forme de bouteille كيما وريت لكم déjà في les autres vidéos. Et trachéophyte, donc عندهم les vaisseaux où ils présentent une double fécondation. Alors, l'espèce تاعنا اللي راح نشوفوها دوكا c'est Allium trichetrum. Le type morphologique sont des plantes herbacées. شفنا déjà la première genre strate, c'est la strate mucinale. Après كاين اللي جايين شغل herbacées, شغل يفوتوا une partie تاع الارض. d'accord, genre يفوتوا la base تاع الارض وين يوصلوا الطول وين نبداو نقولوا لهم herbacées. vivaces تما يعيشوا اكثر من عام. وكيفاش يعيشوا اكثر من عام؟ باسكو عندهم اورغان سوتيران. هذاك الاورغان سوتيران ونعيطولو لو بولب. نوري لكم. الوغ شوفوا هنايا هدايا لو تروك اللي جاي من تحت سي لو بولب. هذا هو اللي على جالو يعيشوا اكثر من عام. فوالا. La tige réduite en plateau. Les feuilles simples, linéaires, rubanées. جايين سامبل لينيير جور جايين كاع في نفس هكا رايحين بالطول. روباني سيتادير شغل هكذا شغل يقدروا يكونوا شغل مدورين شويه شغل دي روبون. فوالا. لا نيرفاسيون باراليل لكم هاي ليك باراليل رايحين كاع هكا جو متوازيين في الخطوط. فوالا. و فeuille سيسيل معناتها absence de pétiole. هذا لو بيسيول هذا ما عندهمش دونك جايين لا فوي ديريكتومون لاصقه. فوالا. سون فيرتيسيلي تسمى ديسبوزي اون كورون. الوغ كي نوريلكم باغ اكزومبل هنايا كي كي نوريلكم هكذا لا بلونط كنت نهضر على فيرتيسيلي. فوالا جايين شغل كامل الوغ جايين كامل لي فوي دايرين عليها. فوالا شغل جايين كاع دايرين عليها. هذا مكان هذه واش معناتها فيرتيسيلي ديسبوزي اون كورون. فيرتيسيلي بازيلير تسمى ديماري دو لا باز يبداو من لا باز. اونغينونت شغل يديروا اون غان شغل هكذا يديروا اون غان كيما راكم تشوفوا هنا شغل مديرين اون غان على لا تيج. دوكا نشوفوا لا فلوريسونس. قبل ما نبداو لا فلوريسونس لازم نوريلكم واحد لي ديتاي. فوالا لازم تعرفوهم ولازم تفهموهم بيان. الوغ هنايا عندنا لازم تعرفوا واش معناتها لا كرواسونس ديفيني و انديفيني. ديفيني سيتادير انكونتينيوال. ديفيني سيتادير توصل لان بوين وتحبس ما تكملش تطوال. فوالا. لا كرواسونس انديفيني معناتها كونتينيو تكمل تطوال. لا مورفولوجي فلورال. لا مورفولوجي فلورال عندنا لا كرواسونس تاع لا كرواسونس انديفيني وعندنا تاع لا كرواسونس ديفيني. دونك تاع لا كرواسونس انديفيني قلت لكم بلي لا كرواسونس انديفيني سيتادير تكمل تطوال. بون هادي لا تيج هادوما لي فلور ياك. هنا راح نهضروا على لانفلوريسونس تسمح نهضروا على لا مورفولوجي تاع واش تاع لي فلور. فوالا. وي دونك عندنا دو تيب عندنا غراب وعندنا ايبي. واش معناتها غراب؟ تسمى شوفوا راهم يجوا من دو كوتي دي فلور. داكوغ. ويكملوا يطوالوا. مي سي كوا لا ديفيرونس ما بين غراب اي ايبي؟ C'est que c'est la même chose, hein, les deux côtés, mais la différence بيناتهم c'est ما عندهمش le pédoncule. هادو عندهم pédoncule هاوليك
وهادو ما عندهمش جايين ديريكتومون لاصقين مع لا تيج. فوالا دونك عندنا هادي امبل، هدايا لازم تشوفوا لها تري بيان باسكو هادي نسحقوها. دونك امبل حنا عندنا غراب دو تيب امبل. علاش امبل عندها لي بيدونكول؟ داكور، عندها لي بيدونكول. دونك هادي امبل سي ان تيب من غراب. الوغ هنايا امبل، علاش قلنا امبل؟ شغل جاي على شكل بارابلوي. فوالا دونك كامل لي فلور عندهم لا ميم تاي، كاع يوصلوا لو ميم نيفو. فوالا دونك على بها رسموا لهم هاد الشكل. داكوغ، ما تقدروش تلقاو وحده صغيره على الاخرى. فوالا دونك كاع يوصلوا لو ميم نيفو، جو فو دير كاع يوصلوا لو ميم نيفو. عندنا لا كرواسونس ديفيني، سي كو هنايا وشنو في لا كرواسونس ديفيني نستعملوا هاد لو تيرم سيم. سيم عندنا 3 تيب، عندنا سيم بيبار، سيم اونيبار سكوربويد، وعندنا سيم اونيبار هيليكويد. دونك سيم بيبار شوفوا كاين دو. داكوغ، هنا هادي لا فلور اللي راهي هنا، هادي سي لا بلو اجي. داكوغ، الوغ هادي سي لا بلو اجي. هنا كاين دو شغل يخرجوا منا دو بيدونكول، وما يقدروش تفوت هاد الحد. فهمتوني؟ جو هادي وين تحبسها، هادي اللي ترجعتها لا كرواسونس، ترجعها ديفيني. دونك وين نوصلوا هنايا سي لا بلو اجي، تكبر هادي باش يبداو يخرجوا هادوما. عندنا اوسي سيم اونيبار سكوربويد. سكوربويد دونك عنده دان سول كوتي، هايليك لا كرواسونس تكون من ان سول كوتي، على بها قلنا اونيبار. هنا كانت من دو كوتي قلنا بيبار. دونك هنا هادي لا فلور سي لا بلو اجي، هادي الاولى تطول هاك، ابري يبداو يخرجوا دي فلور دي فلور دي فلور ويطيحوا. داكوغ، دونك هادي لا بلو اجي، هادي هادي لا جون كاع، لا جون. داكوغ، و الوغ عندنا سيم. هنا علاه قلنا سكوربويد؟ باسكو لو كان تروحو تشوفوا لي فلور جايين شغل كيما سكوربيون، شغل جايين هكذا لي فلور تاعها. فهمتوا؟ دونك من بعد نوريكم لا مورفولوجي تاعهم. سيم اونيبار هيليكويد، شوفوا كيفاه تجي. الوغ تبدا منا الوغ وي تروح هكذا، من بعد يبداو يخرجوا الاخرين. دو توت فاصون هادي هي لا بلو اجي كامل. سيم اونيبار هيليكويد شغل جايه كوم اون هيليس. دونك هنايا كي تروحوا تشوفوا هادوما لي فوي لي جو الاولين، هادوما هما لي بلو اجي. دونك هما الاولين كي تبدا تمشي لا كرواسونس، هما اللي يخرجوا الاولين، باش هادو هما كامل، هادوما الاخرين هما لي بلو جون. فهمتوا؟ باغ كونطخ هنا العكس، هنا هادي الاولى هي اللي تخرج الاولى، لا بلو اجي اللي تجي من الفوق او سومي، مي هادوما اللي منا هما لي بلو جون. فهمتوني؟ هذه هي لازم نديروا لا ديفيرونس بيناتهم. الثاني تاع هاد الكلمه امب فلورال، سيتادير ان اكس لي رافد لي فلور. فهمتوا؟ جوغ فيه دي فلور. دوكا نولو لو كور تاعنا. الوغ لا كرواسونس قلنا انديفيني، اون غراب، اون بال، عند اليوم تريكيترون. او سومي واش كاين؟ كاين لي فوي جون، كاين اوفيرت وكاين فيرمي. واش حاب يقول لكم؟ باللي او سومي، الوغ فوالا او سومي هادوما هما لي بلو جون. داكوغ، مي كاين لي مفتوحين وكاين لي مغلوقين. داكوغ، قالك لي مفتوحين هما لي بلو جون ولي مغلوقين هما لي موان جون. داكوغ، دونك هنا لازم تاني تديروا لا ديفيرونس ما بيناتهم. هما كامل جون، مي لي مفتوحين لي بلو جون ولي مغلوقين لي موان جون. عندنا à la base des feuilles âgées, bien sûr, la fleur régulière, actinomorphe, asymétrie axiale. واش معناتها actinomorphe؟ par exemple حنا عندنا une feuille هايليك، ماشي la feuille, je veux dire la fleur. donc هايليك la fleur par exemple كي نديرو هاد لو بلان دو كوب، هذا عندها بلان دو كوب. داكوغ، تسمعوا واش راكم تشوفوا من
لو كان ندير هكذا تاني واش راني نشوف من داكوغ، ولو كان ندير هكذا تاني واش راني نشوف من دونك هادي نقولوا لها بلونت جو دير فلور اكتينومورف. داكوغ. علاش اكتينومورف؟ باسكو عندها plus d'un seul plan de coupe. Voilà. Donc, on a régulière, actinomorphe, asymétrie axiale. Et le périanthe. C'est quoi le périanthe? C'est les pétales plus les sépales. Alors, comme le périanthe, c'est les pétales plus les sépales. شوفوا هادوما كي نقولوا par exemple عندنا وردة هاي ليك ما على الرسم تاعي، وهادوما جايين واحد لي تروك هكذا لاصقين فيها شغل هكذا. الوغ هادوما لي سيبال داكوغ، وهادوما الكبار سي لي بيتال هادوك اللي جايين فيهم لا كولور. دوك حنا كي نروحو نشوفو تاع اليوم تريكيتروم عندها لي بيتال بلس لي سيبال داكوغ. مي لو بروبليم وين راه؟ لي بيتال تاعها هادوما اللي جايين اون بلون لاصقين مع لي سيبال، هامليك لي سيبال اون فير جايين لاصقين كيف شغل نون ديستينكت، ما نقدروش نحوهم. فوالا دونك كي جايين لاصقين كيف واش نقولوا لهم؟ ما نقولوش نقولوا بيتال اي سيبال، نقولوا دي تيبال. فهمتوا؟ جوغ سيبال اي بيتال ما نقولوا لهمش، ما نقدروش نفرقوا بيناتهم، دوك نقول لهم دي تيبال. فوالا سي ان بيريود كونكولور هكا اسمو. فوالا دوكا كي نروحو نحسبو لو نومبر تاع لي تيبال لي بيتال. فوالا لي تيبال دونك نحسبو 1 2 3 4 5 6 كي عندهم 6 داكوغ. اذا واش القاعده تاعنا واش تقول؟ اذا كان لو نومبر تاعهم دو 3 ولا مولتيبل تاع 3 يعني 6 c'est-à-dire هنا نقولوا باللي c'est des monocotylédones. D'accord, donc هذا c'est un critère de classification. D'accord. Voilà. Déjà شفنا les critères de classification. شفنا la racine قلنا بلي fasciculée. Madame fasciculée, c'est-à-dire pas de racine principale. ياك. Madame ما عندهاش racine principale genre جايه تفرعها directement. هذا c'est un critère تاع les monocotylédones. Par contre عند les dicotylédones عندهم une racine pivotante. Voilà le type de nervation يعني عند les feuilles le type d'énervation les feuilles sessiles ما عندهم absence de pétiole verticillées disposées en couronne. هادوما c'est des critères de classification عند les monocotylédones. ودوك شفنا un critère اللي هو كي نقدروا نفرقوا ما بين مونو وديكو في لو نومبر تاع لي تيبال. دوكا كونسونطريو معايا بيان. كي نروح نسقسيكم باغ اكزومبل نقول لكم لو كان نحكموا هاد لا فلور نسيو نحو لها لي تيبال تاعها اسكو يتنحاو؟ بيان سور يتنحاو. هنا ما راهمش لاصقين، اذا لقيتوها يتنحاو تما ما راهمش لاصقين مع بعضاهم. فهمتوا؟ هنا نقولوا دي ديالي تيبال. واش معناتها ديالي تيبال؟ تسمى دي تيبال ليبر. فوالا شوفوا على هاد الكلمه ديالي تيبال. فوالا دونك ما راهمش لاصقين. وكي نروحو نشوفوا راهم كاين 3 ديالي تيبال اكسترن اللي راهم لتحت، وكاين فوقهم 3 ديالي تيبال انترن اللي راهم من الفوق تشوفوهم. فوالا تما مادام راهم كاين 3 من الفوق 3 من التحت تما كاين 2 فيرتيسيل. واش معناتها 2 فيرتيسيل؟ تما 2 سيكل. هاوليك هذا الاول داكوغ، وهذا الدوزيام. هذه هي واش معناتها 2 فيرتيسيل. تما سي اون فلور سيكليك. الوغ حتى لهنا درنا كاع لا بارتي ستيريل دونك ما يصراش فيها لا ريبرودكسيون. دوكا راح نروحو لا بارتي فيرتيل تسمى لي زورغان ريبرودكتور. نبداو بلوندروسي. الوغ كيما راكم تشوفوا عندنا 1 2 3 4 5 6 ايتامين. كيفاش راهم؟ كي نحوهم يتنحاو تسمى دي زيتامين ليبر ماشي لاصقين بعضاهم.
6 dialystémone. Madame راهم libre نقول لهم 6 dialystémone. 3 étamines longues insérées sur un cycle et 3 étamines courtes insérées sur un autre cycle. Voilà, donc حنا ما مشي بانو لنا اذا طوال ولا قصار، مي كاين 3 étamines هامليك V1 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 مي نورمالمون يبانو شويه. دونك هادوما طوال راهم انسيري دون ان سيكل، وهادوما القصار كورت 1 2 3 راهم في ان اوتر سيكل، جور ماشي في نفس البلاصه. فوالا دونك هادي باغ اكزومبل، دونك باش تبان لكم شويه، هادي لا فلور كاين 3 راهم في هاد الجهه 3 زيتامين، كاين 3 زيتامين واحد اخرين بون جايين وحده هنا ماشي هنا غادي نحوها، وحده هنا وحده هنا. فوالا دونك ماشي في نفس البلا، هاوليك السيكل الدوزيام تاعهم inséré sur 2 verticilles تما نقولوا ديبلوستيمون. باش برك نوريكم هاد لي مو باش ما تلفلكمش. الوغ ديالي تيبال تما دي تيبال ليبر. Isostémone تما les étamines insérées en un seul verticille. D'accord, تما كاع les étamines يجوا في نفس البلاصه، نفس الفيرتيسيل، نفس لو سيكل. Diplostémone تما les étamines insérées en 2 verticilles تما يتقسموا 3 في سيكل، 3 واحد اخرين في سيكل واحد اخر. Gamostémone étamine soudée. Gamostémone تما les étamines ما يكونوش دياليستيمون، يكونوا غاموستيمون، سيتادير يكونوا لاصقين. دياليستيمون تما لي زيتامين يكونوا ليبر. فوالا نورمالمون هذا واش تحقوا لدوكا. كي تروحوا تشوفوا لي زيتامين كيفاش راهم بلاصيين، الوغ كاين هادوما طوال وكاين التيرنونس ما بين هادوك لي كورت. دونك تجي وحده هايليك باغ اكزومبل، تجي وحده طويله، تجي وحده قصيره، تجي وحده طويله، تجي وحده قصيره، تجي وحده طويله وحده قصيره. دونك هنا يتبادلوا، كاين alternance. Les pièces florales alternent d'un verticille à l'autre. Oui, pour la déhiscence. La déhiscence تاع لونتير، دونك حنا على بالنا بلي هذا لونتير يتفتح باش يليبيري لي غران دو بولين. داكور. La déhiscence longitudinale introse. واش معناتها introse؟ c'est-à-dire هذيك لا فونت، هذيك الفتحه تكون en face au gynécée، تما تكون en face l'organe reproducteur femelle، غير يخرجوا لي غران دو بولين ديريكتومون يكونوا مقابلينه. فهمتوني؟ هذه انتروز. لو كان جا العكس جور داير لوتر كوتي نقولوا اكستروز. مي بور لا ليوم تريكيتروم دونك عندنا déhiscence introse. Voilà, pour l'insertion de l'antère sur le filet, on dit insertion midi-fixe. Qu'est-ce midi-fixe? Parce que j'ai soit le filet à la base de l'antère. Midi-fixe. Alors, tout cas, on a le gynécée. L'appareil reproducteur femelle, stigmate, style, la partie taou, et l'ovaire. Donc حنا واش يهمنا اكثر سي l'ovaire. Déjà, واش نقولوا la position de l'ovaire est super. هايليك شوفوا كيفاه جاي l'intérieur تاع la plante، شوفوا كيفاه جاي au centre. Voilà. نقولوا aussi madame راهو l'ovaire super c'est une fleur hypogyne. واش تانيت؟ ولازم نعرفوا بلي داخل هذا l'ovaire il y a 3 carpelles. D'accord, donc واش كاين داخل هاد الشيء؟ كاين 3 carpelles، وحده زوج وثلاثه sont séparés par un cloison. هادو les carpelles. D'accord, mais dans chaque carpelle كاين un seul loge، هو هذا اللي داخل على l'intérieur. D'accord, donc هذا carpelle، هذا carpelle وهذا carpelle. genre هذايا le vide لهنا c'est une loge ماشي مسيباريا. D'accord, ou dans chaque loge واش كاين 2 ovules. D'accord, donc madame كاين 3 gamocarpelles. علاش 3 gamocarpelles؟ علاش قلنا gamo؟ باسكو راهم سودي لاصقين ببعضهم، دونك نقولوا gamocarpelles. فوالا. uniloculé. علاش uniloculé؟ باسكو عندهم في كل وحده كاربيل كاين ان سول لوج. بي اوفولي. وعلاش بي اوفولي؟ تما في كل لوج كاين 2 اوفول. 2 معناتها بي. داكور، دونك 2 اوفول.
Alors دوكا نروحو لعفسه بزاف امبورطونت سي لو دياغرام فلورال. هذا لو دياغرام فلورال شغل راكم تعاودوا ترسموا لا فلور من الفوق، شغل راكم تشوفوها من الفوق. هذه هي واش معناتها. دونك حنا واش قلنا في هذه اليوم تريكيتروم عندها 6 لي تيبال. تيبال تسمى سيبال بلس بيتال. دونك عندنا 3 تيبال à l'extérieur ماشي لاصقين، داكوغ، سون دي ديالي تيبال. هامليك بالكو ديروا لا ليزون بيناتهم، راهم شغل بوزيسيون الترن مع لي تيبال اللي جايين على الانتيريور. نبداو منا ونروحو، داكوغ. وهادوك لي تيبال اللي راهم على الانتيريور كاين 3، وحده، زوج، 3. دونك كي ترسموا هنا تيبال وهنا تيبال ديروا في وسطو هكذا واحد، داكوغ. دونك ومن بعد 3 تيبال ما نديروش ما بيناتهم لا ليزون باسكو نو سون با سودي. وعندنا وي لي زيتامين. ابري نروحو نمشيو هكا نروحو نلقاو لو بروميير فيرتيسيل تاع لي زيتامين هامليك، ويجو الترن مع لو دوزيام فيرتيسيل تاع لي زيتامين هاوليك. لو دوزيام فيرتيسيل هذا هو. ومن بعد عندنا لي كاربيل اللي يجو على الانتيريور كامل او سونتر هامليك، وفيهم دي زوفول لازم ترسمو هكذا ولصقوا ديروهم سودي. يس. وهادوما لي براكتي فوالا. وهذه دويره واش معناتها سي اون بلونط اكتينومورف، سيتادير وين ديروا بلون دو كوب تاعكم يخرج. هذه تما كاين بلوزيور دان بلون دو كوب، جو veux dire plus d'un plan de coupe. Voilà, تما كاين بلوزيور بلون دو كوب. و pour la formule florale كيفاش تكتبوها هذه واش معناتها؟ نديرو هاد لو سيركل هذا تسمى فلور اكتينومورف، ومن بعدايا 3 تيبال، ومن بعد 3 تيبال بريم. علاش درنا وحده تي وحده تي بريم؟ باسكو انسيري اون دو فيرتيسيل، داكوغ. ومن بعد بلس 3 زيتامين، ومن بعد بلس 3 زيتامين بريم باسكو ايتامين انسيري اون دو فيرتيسيل. ها. ومن بعد بلس 3 كاربيل، داكوغ. لازم هنا ديروا القوس هنايا باسكو غامو كاربيل سودي، داكوغ. ولازم اوسي ديروا هاد الخط لو من تحت. علاش؟ باسكو عندها ان اوفر ايبوجين، داكوغ، ان اوفر سوبر. لو كان جا عندها اوفر انفيريور نديرو من الخط، لو كان جا كي راهو عندها ان اوفر سوبر نديرو من تحت الخط. هذه هي لا فورمول فلورال، حفظوها هكذا. كونكلوزيون، سي اون فلور hermaphrodite تسمى بيسيكسوي، عندها دو سكس à la fois. ايبوجين تسمى اوفر سوبر. ايبوجين هنا. Alors voilà, خلصت لا بروميير بارتي تاع لو تي بي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا مونوكوتيليدون. اذا عندكم دي كيستيون خلوا لي كومونتير، راهم ديزاكتيفي. دوك ان شاء الله كي نحط دوكا لا فيديو ما يكونوش ديزاكتيفي. واذا عندكم دي كيستيون قلت لكم ثاني تبعتوا لي ميساج في كونت تاعي انستغرام. باي باي، بون كوراج.